السلام عليكم. اليوم بعد غياب طويل لقيت راسي في واحد البلاصة أقل ما يقال عنها أنها جنة، جنة فوق الأرض. C'est le Chamonix، Chamonix Mont-Blanc. هي واحد البلاصة اللي كاينة في جنوب فرنسا، قريبة لليون، قريبة لأنسي، مدينة اللي معروفة، هي une petite ville ولكن en même temps فيها صراحة بزاف ديال الحوايج ما يتشافو. من بعد ما طلعت بالتليفيريك كما كتشوفوا، هذا c'est un ancien téléphérique اللي كثر من 70 عام هو خدام في فرنسا. وانت طالع كتشوف الصراحة بزاف ديال المناظر، بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تشوفهم وانت طالع، منهم الجبال، منهم كما كتشوفوا ديك البيوضية اللي كتكون كتعطي للعين، كتخليك الصراحة حال فمك. اول ما كتطلع كتلقى une première station، بعد كاينه une deuxième station اللي هي هذه اللي كتشوفوها. deuxième station هي اللي كتوصلك للقمه. فيها بزاف ديال الحوايج ما يتشافوا الصراحه. كتوريك les deux côtés، الجهة الخضراء والجهة البيضاء. شنو غادي نقول لكم، كنخليكم زعما تشوفوا هادشي هذا اللي vraiment vraiment جميل، اقل ما يتقال عليه. هنا كما كتشوفوا كاين واحد la petite، كاين واحد l'escalier لتحت كيهبطك حتى البلاصة اللي تقدر دير فيها ال ski. الناس اللي كيبغيو ال ski واللي كيعجبهم يديروا ال ski، كاين بزاف ديال الناس هبطوا. et en même temps كاين واحد البلاصة اللي كاين واحد المزار، بحال نقول المزار اللي كيخليوك تشوف كاع les côtés ديال الجبال من كاع الجوايه، كيسهلوا عليك الطلعه. دايرين des escaliers ديال الحديد، دايرين des cafétérias تما كاين باش تبغي تاكل، دايرين حوايج اللي تقدر تاخذهم touristiques. et en fin de compte كاين la Puy du Midi ولا aussi le pas dans le vide. le pas dans le vide، ça veut dire كتشوف الخوا كما كتشوفوا. ايوا كنتمنى يكون عجبكم الصراحة هاد الفيديو. الا كانت عجبتكم شاموني، des commentaires، abonnez، نقدر نقول لكم كثر. ميرسي.